Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. كل سنة وانتي طيبة وعقبال مليون سنة. أنا مبسوطة قوي اللي احنا عملنا لك الفيديو ده, يعني أنا فكرة سارة بهاء الصراحة بس فكرة حلوة جدا. فكل سنة وانتي طيبة و I wish you all the best. أنا دلوقتي في الانترنت بشوفه بصور من هناك, فعشان كده الموضوع شكله غريب شوية وشعري حلو ازاي. وطلعت بره الميتنج عشان اصور لك, شفت انا بحبك ازاي, طالعة من الانترنت بشوفه عشان اصور. Hope a really nice day, وطلعت انا بحبك قد ايه, و ان شاء الله تعجبك المفاجأة دي. Love you. كل سنة وانتي طيبة حبيبتي. I'm so sorry ان انا ما جيتش والله البيرثدي, بس والله عندي شغل معلش, انا غيرولي الدنيا اخر لحظة. بس I just wanna say that بجد you're one of my favorite people on this planet, وانتي مفيش حد بيضحكني اكتر منك اصلا, يعني بجد انتي اي حاجة تطلع من بوقك بتضحكني, وبجد بجد بجد you mean so much to me. And don't ever change. بجد انتي بجد اكتر واحده بجد تحسسنا كده, يعني لا يعني بس انتي مختلفه, يعني عارفه يعني مش زي بقيه الناس والله. I don't want to change خالص, و you always make me laugh. والتليفوناتك بصراحه انا بتجنني, انا عارفه انتي بتجنني كتير جدا, بحس ان يعني ايه اللي انتي بتعمليه ده. بس بجد والله يعني بجد you're just like a breath of fresh air for us all. بس هو في حد عايز يقول لك كل سنه طيبه. Hello Hania, you remember me? I'm your rapper in Bali. I know you have a party today. You with your happy birthday today, and happy birthday for you. Wish you long life, and then hopefully more beautiful. Hi, dear Lord. كل سنة وانتي طيبة, و I hope you have an awesome day. I'm so happy ان احنا cumpleaños feliz. What? I don't know. Cumpleaños offense. Okay, well, happy birthday. Have an amazing birthday. And if Anne had so much to say to you, like she misses you, but she's really sad because we did this 5 times. But, you know, it's okay. We'll send you the first 2 parts, but happy birthday! That's all you have to say. Why are you mute all of a sudden? But anyway, yeah, our closing, our outro. يا هانيا, كل سنة وانت طيبة, يا رب كده دايما مبسوطة فرحانة وسعيدة, ويبقى عيد ميلاد جميل عليك ان شاء الله, وحاجة كده حلوة كتير. انا طبعا معلش ما عرفتش هاجي طبعا, او ما كنتش موجود يعني, معلش بقى اكل العيش. بس ان شاء الله لما ارجع مصر كده يعني لينا احتفال كده وزغاريد بقى اقوله حاجات كتير بقى. فكل سنه وانت طيبه, ويا رب دايما كده مبسوطه وسعيده. ولو عايز اي حاجه من هنا, انا في قطر, لو عايز حاجه قولي لي. ويا رب دايما كده مبسوطه وجميله,
وكل سنة وانت طيبة وهازي بازي يويو وهابي بيرثداي وكل حاجة جميلة وبس وتصبح على خير وشوفك على خير ان شاء الله. ازيك يا هنيا؟ كل سنة وانت طيبة وعقبال 100 سنة كده يا رب، وانت بخير وسعادة انت وتيتا وكل العيلة يا رب. هابي بيرثداي هانيا، ده النيو اوفيس بتاعي، فانا بقول لك هابي بيرثداي من اول يوم شغل ليا. و هابي بيرثداي هانيا، اي هوب يو هاف ان اميزنج بيرثداي filled with lots of happiness and joy and presents. Love you هانيتي. كل سنه وانت طيبه يا هانيا. شفتي تايك هانيا مش هانيا. كل سنه وانت طيبه، يا رب كل امنياتك تتحقق ان شاء الله، لان انت فعلا تستاهلي كل خير والله العظيم. انت من احسن الناس اللي شفتها في حياتي وعرفتها، انت بجد بتضحكيني بطريقه غير طبيعيه. انت ممكن اصلا تقلبي لي مودي مش 180 درجه، لا 360 درجه يعني، فاهمه؟ انت كنت جنبي في اوقات كانت وحشه بالنسبه لي، كنت بتغيري لي مودي من مجرد ما اشوفك كده ولاقيكي بتضحكي كده يعني، فاهمه؟ ما تغيريش الصفه دي فيكي يا هانيا، لان بجد يعني قليل قوي الناس اللي كده. فخليكي كده وافتخري بالحاجه دي يعني، ما تفتكريش ان دي حاجه وحشه، لا دي حاجه بتميزك جدا عن اي حد تاني في الدنيا دي كلها. يا رب يعني يا رب you like this video. احنا عاملينه كلنا عشانك، انتي تستاهلي اكتر من كده. بس we love you and انا بحبك قوي قوي قوي. و بس Guys. Guys. وساعات يعني حب جامد.